سالو لي زامور، صافا لاباس عليكم بخير؟ اش اخباركم؟ كيف دايرين مع هاد الشميشه؟ كاين شي تبحرات، كاين شي بونزاج قولي الوقت ديالو. دونك مي زامور راني جبت لكم واحد ريزيدونس توب زوينه بزاف في غاندي. جات ما بين غاندي وحي سقراط، شارع سقراط باردون. ريزيدونس زوينه باقا جديده، فيها مازال دي زابارتمون للبيع، فيها تقريبا شي 12 اللي باقيين. غنوريكم دابا واحد لابارتمون فيها 140 متر كاري، شوفوا كيفاش دايره، واللي عجباتو مرحبا به. غنخليكم رقم التليفون وجميع المعلومات ولا بعض انفو. اللي مهتم بالبيع، اللي بغى يشري يتواصل مع السيده المكلفه، راه رقم التليفون غنخليه لكم. داكوغ. واللي مازال ما اشتركش عندي في القناه يشترك عندي في القناه ويفعل زر فضلا وليس امرا، وديروا لي لايك كوم دابيتود باش على الاقل هذا الفيديو يوصل للناس اللي باغا تشري وما يحبطنيش. على الاقل بعدا كنشوف التفاعل ديالكم معايا، كنقول راه مازال باغي الناس يشوفوا، باغي الناس يشريو، باغي يتعرفوا على لي زابارتمون جدادين. دونك ما نطولش عليكم، يلا وخليتكم على خير. شكرا بزاف. كما كتشوفوا هذا هي الباب ديال الدخله ديال لابارتمون. دايرين هاد سالامونجي هكا في لونطري زائد الصالون. انا ما مشعلش الضو كيبانش مزيان. ديجا دابا راه العشيه، دابا راه 6. دونك هذا هو الصالون. دايرين هاد الارضيه هكا بهذا الشكل. كاينه لا تيغاس كبيره في الصالون. كما كتشوفوا ندير تيغاس. غنشد لكم من هنا باش تبان لكم مزيان. شفتوها؟ هذه لا تيغاس ديال الصالون. فيه هاد هكا البالكون كبير كيطلع لهاد الشارع، شارع غاندي. انا غنهبط لتحت ونقول لكم الاسم الزنقه والحي بالضبط. المهم هذا هو غاندي. كما كتشوفوا هنايا كلشي العمارات راقيين وحي راقي. دونك كما قلت لكم هذا هو الصالون من البالكون. كما كتشوفوا هنا دايرين لي سبوت، دايرين صباغامات، دايرين هاد الديكور هكا اون فاس مع هاد لا بلانت. كما كتشوفوا السالامونجي هنا في سيجور، وكاين سيجور هنايا دايرين فيه هاد الفوتوي. دونك هاد السيجور هنا اون فاس معاه لا كويزين. دونك كما كتشوفوا هنايا اون فاس مع هاد السيجور كاينه لا كويزين، كاين الانترفون. كتشوفوا لا كويزين كبيره، داير لها هاد الديزاين هكا رخام في النوار، وداير لها هاد البلاكارات بحال الشكل ديال الخشب. لا ماتيير زوينه الومنيوم، ما مشعلش الضوء. ودابا العشيه، اما لابارطمون واعر طوب. حتى هي فيها بالكون ديالها، حتى هو كبير كما كتشوفوا، كيطلع لنفس الشارع. كما كتشوفوا هنايا كبيره لا كويزين، مازال انفاس معها هاد الحيط كتحطوا الثلاجه، تقدروا ديروا سالامونجينا صغيره. دونك نخرجوا من لا كويزين كما كتشوفوا. دايرين هادي
بيبليوتيك صغيره. كندخلو هنايا لي شامبر، كاين دو شامبر ديال لي زونفون. كاين هاد لا شامبر، سمحوا لي على ليكليراج ما كاينش. تيجي هنايا الباركي، لا شامبر كتحسي بها سخونه دافيه. دير لها الديزاين هكايا مودرن، حتى هي فيها تيراس. تيراس كبير دايرين فيها تسالونجي كما كتشوفوا. دير ليه هاد الباب هكا في الزاج، دريسين كبيره. كنخرجوا من هاد لا شامبر كنمشيو لا دوزيام شامبر ديال لو بيبي، حتى هي بالبالكون الكتريك. دير لها باركي سبارامات، دير هاد الديكور هكا لي سبوت. يعني نهار كامل وهي مشمشه. حتى هي دريسين كبير. شحال كيوت. دونك نخرجوا من هاد لا شامبر، كاين حداها اليمين ديالها كاين حمام، حتى هو بدوش بهاد الباسك لي طواليت. وعلى اليسار ديالها كاين حمام تاني كما كتشوفوا، حتى هو بالباسك بالدوش بكلشي. دونك ندخلوا لا شامبر ديال لي بارون. حتى هي الحمام الثالث فيها، هذه داخله في لا شامبر، حتى هي بالباسك ديالها طواليت وبينوار. ندير لها هاد ميغوار، هاد لا طابل هكا دير فيها دو دريسينغ. هاد لو كوان دير فيه هكا دريسينغ. كما كتشوفوا لا شامبر كوشي ديال لي بارون كيفاش دايره الديزاين وكبيره. لي زاباجور، دير لي هاد لافونيت كبير نفس الاطلاله ديال الصالون ولا كويزين كما كتشوفوا. دونك هادشي كاين اللي كاين في لابارطمون. كاين داير ليها لا كليم، كاين الدوش ديال الضو، كاين كلشي. شوفوا هذه الدخله ديال الريزيدونس سميتها كلو دي برانسيس. مازال غادي يقادوا ليها هكا لونطري. هنا لاكوي، ندير لها الديزاين هكا. كاين دروج هنا كيهبط الباركينغ، وكاين لاسانسور، وكاين دروج سكور. ميرسي. كاين هنا دروج سكور كوم دابيتود. كاين لي ريزيدونس موديرن كون فيهم هكايا دروج سكور.
دونك كاين الدروج برينسيبال اللي مبغاش يدخل يطلع لاسانسور يجي هنا للدروج شويه الرياضه. دونك ميزامور هاد لابارتمون اللي وريتكم دايرين الريزيدونس كلها تقريبا باقا ما مبيوعاش، ريزيدونس جديده في غاندي في لي برانسيس، دايره ابارتيغ دو 15900 درهم. راقي حي زوين، راه معروف في كازابلانكا في الدار البيضاء. دونك غنخليكم جميع المعلومات في صندوق الوصف. اللي كم دابيتود اللي مهتم بالشراء وجاتو في المتناول غيتصل بالسيده، الرقم التليفون ديالها غنخليه لكم والله يسخر الامور. هادشي اللي غنقول لكم. دونك ميزامور هذه هي الريزيدونس كلو دي برانسيس، هي هذه جديده كتفات الشارع. ريزيدونس جات هنايا فين واقفه انا. هذاك الشارع هو شارع سقراط. هذا الشارع هذا سميتو زنقة الطباري. دونك راه معروف زنقة الطباري في غاندي، والشارع هذاك هو سقراط.